لك عسل، شنو هذا ابنك هيك غبي؟ اليوم عوده قرية. ابني شاطر. هسه راح اساله سؤال ابني، 1 + 1. 15. اقول عائلة ابو شريف احسن من عندنا. ابني، 1 + 1. 42. يا حبيبي، مو 42، 13، 1 + 1. بابا شريف. ها بابا. 535 زائد 187. بابا، يساوي 722. ماما شريف. ها ماما. 143 في 215. ماما، يساوي 30745. انا اللي مدوخنا عائلة ابو شريف، شلون ابنهم شريف هيك شاطر، كله شاطر، يجي كله ميايه ميايه. حبيبي، ابننا هم راح يصير شاطر، دخلناه دوره. دوره؟ هو غير 3 سنين الولد على الخال، طالع عليك وعلى اخوتك غبي. كوش، غير طالع عليك وعلى اهلك. هلو بابي. ها بابا خضير، كملت الدوره؟ اي بابا، كملت الدورة. براسك براس امك. ماما، ايش قد حصلت بالامتحان؟ خير من الله ماما، حصل 0. اي، الصفر احسن من الفافون. اسألني بابا، صرت شاطر. 2 + 1. 28 بابا. ولك مو 28 يا.